الزينات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب بكاع les abonnés، نقولكم مرحبا بكم، نورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله يا ربي جيت خفيفة على قلوبكم وتعجبكم la chaîne تاعي. Les abonnés تاعي القدام bien sûr نقولكم نموت عليكم. كل عام وانتم بخير، صحة مولودكم، ان شاء الله يا ربي ينعاد علينا بالصحة والهنا. Donc شيرات هنا راني رايحة ن partager معكم روتين تاعي بالحشيه بنهار الجمعة وفي المولود. Donc ان شاء الله يا ربي يعجبكم. bien sûr متنساوليش like و commentaire شباب كيفكم وال abonner وال partage باش نكبروا ونكونوا une famille nombreuse. Donc انا شيرات كيما راكم تشوفوا راني شعلت الشمع. هنا في الحشا راني رايحة نديرو شخشوخه، بديت ب la sauce. هنا راني قليت الدجاج، donc بابا جاب دجاج تاع العرب شيرات. هنا راني نقلي في الدجاج، donc قليته غاية حتى la couleur تاعه كاع تبدل. راني طحنت البصل ب hachoir، بصل درت 4 حبات ولا 5، راني قويت، ماما قالت لي قوي باش la sauce تجي بنينه. Donc قليت غاية الدجاج مع البصل. كي قليتهم غاية درت طوماطيش، درت 3 حبات تاع طوماطيش طحنتهم ب hachoir، خليتهم يتقلاو. Après درت les épices، درت الحرور والملح راس الحانوت والحمار، وزدت درت 4 حبات ولا 5 تاع واحد le piment جاي صغير، je sais pas le nom تاعه، mais dommage قويت mais ما جاش حار la sauce، ما جاتش حارة شيرات. درت شوية تاع concentré tomate شيرات، وزدت درت الحمص وشوية تاع فول، خليتهم شيرات. La sauce راهي طابت كيما راكم تشوفوا، جات بزاف بنينه شيرات، mais dommage ما جاتش حارة كيما انا نبغي الحار، نموت عليه في الماكلة. هنايا الشخشوخه راهي تفور فيها ماما، après درت لها شوية تاع دهان. هنا رانا حطينا الحشا باش نتعشاو. Donc شخشوخه جات بزاف بنينه، mais dommage ما جاتش حارة شيرات، كيما انايا في الماكلة نموت على الحار. شهيتكم بالجنة ان شاء الله الشيرات. وطابله تاعنا تاع الحشا خفيفة وظريفه كيما موالف وما فيهاش زوخ زوخ الشيرات كيما شتو. شيرات كي كملنا الحشا ماما راحت تقلي الطمينه باش درنا في السهرة. Donc راني déjà partagيتها معكم l'année dernière، mais ما زدتش partagيتها معكم، donc ن partager معكم خاطره في الهم. Donc voilà شيرات، هنايا ولات تقلي فيها، السميد لازم يكون moyen. انا درت شوية تاع الحسل وشوية تاع le beurre، donc ما نجمش نقول لكم ال quantité شحال دايرة، درت عينيها ميزانها. والسميد مع الحسل والدهن ولا تخلط فيهم بغاية كيما راكم تشوفوا. Donc الوصفة تاع التقنته بزاف facile الشيرات، ما فيهاش بزاف les ingrédients كيما على بالكم. هنايا ولات تخلط فيها غاية، خلتها تبرد، لازم تخلوها شوية تبرد الشيرات. Après درنا لها la décoration. راني وريتكم كيفاش اختي دارت لها، على بالكم اختي تبغي la décoration et tout. هنايا شيرات في السهرة تاع الناير راني لبست هذه البدعية الشيرات، بزاف شابه جاتني تهبل، mais نسيت باش ن partagerها معكم كيفاش جاتني شيرات. هنا درت مكياج خفيف، شوية تاع fond de teint، شوية تاع ماسكارا، وشوية تاع rouge à lèvres، زدت درت شوية تاع parfum و déodorant، وهذه هي الشيرات. وهنا كنا مجمعين، وجدنا لاتاي et tout، ولينا نتفرجوا ومقصرين مع جدي وجداتي وماما وبابا، ربي يخليهم لنا ان شاء الله. وهنايا راني رايحة نكمل معكم هذا الفيديو، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ما تنساوليش like و commentaire و abonner مع فيديو جديد. مع السلامة.